البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله ضمن سلسله شيواز مريم غادي نقدم لكم حساء صيني اولا الصوبه الشينويه. تنتمنى نال الاعجاب ديالكم هاد الصوبه هادي وتجربوها البنات، تتجي زوينه ولذيذه هكا، كتغير في شهر رمضان وصحيه بزاف هكا بفواكه البحر. تنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. وإلا كنتو اول مره تشوفوا لي فيديو ديالي غنقول لكم مرحبا بكم. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. كذلك ما تنساوش تزوروا الرابط اللي اسفل الفيديو، فيه جميع الوصفات مكتوبه. ودابا ندوزو لطريقه التحضير والمقادير. نحتاجو في المقادير 250 غرام تاع الكالامار مقطع رقيق، غادي نحتاجو 250 غرام تاع الكروفيت منقي، غادي نحتاج شعريه صغيره مرقده في الماء بارد، عندي هنايا 250 غرام تاع لاداند مقطع، عندي هنايا جوج بصلات صغار بيض مقطعين هكا رقاق اولا البوارو الا كان عندكم من الافضل، عندي هنايا 25 غرام تاع الفطر الاسود مرقد في الماء سخون ومغسول مزيان حيت يكون فيه التراب، عندي هنايا معلقه كبيره تاع توابل السمك، عندي 3 المعالق تاع المعدنوس مقطعين رقاق، عندي معلقه الزبده وجوج معالق الزيت النباتيه، عندي هنايا معلقه تاع النشا كبيره، عندي السودانيه الحاره، عندي هنايا صلصه الصوجا غادي نحتاج منها واحد 4 المعالق كبار، عندي الملحه والبزار والسكينجبير، وهنايا عندي هذا المرق تاع القشور الكروفيت. بعد ما نقيت الكروفيت درتو في الماء ورديتو فوق البوطه حتى حصلت على هذا المرق هذا، صفيتو هو باش غادي نمرقو هاد لا سوباج. دابا غادي ندوزو للطريقه. غادي ندير البصله في الطنجره، غادي نزيد عليها الزيت والزبده وغادي نردهم يتشحروا واحد شويه فوق البوط. بعد ما تشحرات ليا البصله دابا غادي نزيد عليها البرجل وغادي نخليه حتى هو شويه مع البصله. دابا غادي نزيد الكالامار صافي وغادي نمرقو بهذا المرق هذا اللي قلت لكم تاع الكروفيت. هنايا الا ما عندكمش هذا المرق هذا تاع قشور الكروفيت غادي ديروا ضامه تاع البنه تاع السمك. غادي ندير دابا الملحه، غادي ندير هاد معلقه كبيره تاع توابل السمك، غادي نزيد شويه تاع البزار، شويه تاع السكينجبير الا عندكم طري من الافضل، انا ما عنديش درت غير هاد البودر هذا. غادي نزيد السودانيه على حسب الذوق نتاعكم واش تبغيوها حاره ولا غير شويه صافي. وغادي نحرك هاد العناصر هادي كامله وغادي نخليها تغلي مع بعضياتها حتى طيب ليا هذاك لاداند وطاب هذا الكالامار. دابا هو بعد ما طاب هذاك لاداند هو والكالامار غادي نزيد دابا هاد الفطر الاسود وغادي نخلط هاد العناصر هادي حتى تنسجم مع بعضياتها. دابا غادي نزيد هاد الشعريه الصينيه اللي مرطبه في الماء بارد كي قلت لكم، غادي نزيد هاد المعدنوس المقطع رقيق 3 المعالق كبار، وغادي نزيد هاد المعلقه تاع النشا اللي زدت عليها الماء وخلطتها حتى انسجمات مع بعضياتها صافي. غادي نخلط هاد العناصر ونخليها تغلي واحد 2 دقائق. ها هي بعد ما غلات ليا هاد العناصر هادي مع بعضياتها غادي نزيد دابا هاد 4 حتى 5 المعالق تاع صلصه الصوجا. دابا اخر حاجه غادي نضيف هاد الكروفيت هذا، صافي غادي نحرك واحد دقيقه وغادي نطفي العافيه صافي. الكروفيت تطيبيه في الصاج باش يجي طري وزوين صافي. دابا غادي نطفي البوطه وغنرجعوا ان شاء الله باش نوريها لكم في طبق التقديم هاد لا سوب هادي كي تجي. هذا هو الشكل النهائي تاع هاد لا سوب هادي، تجي على هاد الشكل هذا. هاد لا سوب هادي تجي زوينه بزاف، تنتمنىكم تجربوها
وهكا صحيه في رمضان ما غتندموش ان شاء الله. وكلمه زوينه والله التقليله البنات في حقها. تنتمناكم تجربوها بهاد السوبه هادي، تجي على هاد الشكل هذا. صافي ما بقى البنات نقول لكم بالصحه والراحه وعواشر مبروكه.